اللي ترى فيه كل نعرف. اخي الاخبار عندي، الاخبار نتاعهم ريتها ولا لا، كل نعرفها، اللي يتحركوا فيه واللي يمشي تنجم ترقد في الليل وانت سامحهم اللي هما لهم خالصين لهم كذا حالتهم هكاكا، كان حد من الجوع يموت لك. هاي شكون يموت؟ كيفاش تنجم تكمل حياتك normal؟ بربي سامحنا، الناس اللي تشوي في اللحم وتعمل في اعتصام في الليل كل يوم شوينا اللحم وعاملين منين؟ هذا شكون دفع لهم؟ اسالهم وكان عندك الفيديوهات. تو دقيقة، إذا في اعتصام دام 5 شهور شوينا مرة. لحم. لا لا، مرة، لا مش مرة، مش مرة، عدة مرات، عدة مرات ما جابته. به فما 20 عام. هذه فما. خلينا نجاوبك، خلينا نجاوبك. جاوب نسمع. فما مشاو حبوا يعملوا مظاهرة في نيس، هذوما ناس ميتة بالشر، قصوا الساكن طيارة دل وانا اخي تحكي على التدليس، انا نحكي بالواحد، ضربوا الاوراق نتاع الشركة اللي ولي يتحكم فيها سي رضا، وهذيك فيها قضية واحدة اخرى بالفيزا باش تجبد الناس هذيا كيفاش ماشي تعمل في مظاهره في نيس. علاش تعمل في مظاهره في نيس؟ ها؟ علاش؟ باهي، قبل خارج الموضوع. خارج هذا الموجود. خلينا نمشي التليفون. الناس هذه شكون 36 هذوما اللي منين ياكلوا؟ باهي، منين ياكلوا؟